السلام عليكم. ما دام الحين رايحين والطريق شوي بعيد للدوام، بقول لكم هالقصة هذه. القصة هذه تكشف لك قيمة الجمعيات الأهلية أو المنظمات الأهلية اللي يعني تساند المجتمع. راح تعرفون شنو أقصد خلال هالقصة هذه. في أحد الأيام في عام 2019 اللي احنا فيه، انتبهت أحد المعلمات في فلسطين على طالبة كل يوم تداوم، والبنت صافنت تفكر. استغربت منها. أول يوم ثاني يوم الطالبة تقعد بالصف وشاردة الذهن تفكر بشنو ما هي عارفة. لا تنتبه بالدرس، لا تشارك الطالبات، مستواها الدراسي بدأ ينزل. وأنا أحيي هالمعلمة اللي الذكية هذه بصراحة، إنها شلون انتبهت على الطالبة. يمكن عندها أكثر من 100 طالبة وانتبهت على البنت هذه، وهذا فعلا دور المعلم الجيد. فامسكت هالطالب هذه عمرها 13 سنة فلسطينية، قالت لها ايش فيك؟ يعني ليش كل يوم قاعدة تداومين، ما تنتبهين بالدرس، ما تشاركين مثل أول؟ ايش فيك؟ قولي لي، أنا مثل أمك، أنا أساعدك. قالت لها والله يا أبلة أنا عندي مشكلة وماني عارفة شلون يعني أحلها. قالت لها شنو؟ قالت لها عندي أختي أكبر مني، عمرها 31 سنة، اختفت من شهر، ما شفتها، وعايشة معانا في البيت. قالت لها زين وين راحت؟ قالت أنا كله أسأل أمي وأبوي وين أختي، يقولوا لي إنها سافرت على الأردن. ولما الناس تسأل، يعني صديقات أختي هذه لما يسألون أهلي وين فلانة، يقولوا لها والله سافرت مع أمها مرافقة للعلاج، مع أن أمي موجودة في البيت ما سافرت للعلاج. فانتظرت، أنا قلت ممكن أنها سافرت. انتظرت أول أسبوع، ثاني أسبوع، ثالث أسبوع، بعدين اكتشفت أن أصلا أختي ما تملك جواز. هذا من الكلام اللي أنا يعني وصلني يعني. فشلون سافرت على الأردن؟ وأنا صراحة يعني ما أقدر أفارق أختي هذه، لأن إحنا يعني الاثنين عايشين مع بعض بس ما عندنا أخوان ثانيين. وأختي هذه أنا أعتبرها أختي وصديقتي مثل أمي. قالت لها زين يعني أنت شاكة في شيء؟ قالت ما أدري، وما أقدر أكلم أبوي عصبي، كل ما أكلمه يسكتني، يقول لي أنت إيش عليك، ليش تسألين يعني. قالت لها المعلمة إن شاء الله أنا راح أساعدك، أعطيني بياناتك الكاملة وكذا. وقامت المعلمة اتصلت على شبكة أهلية، هذول نفس المنظمة لحماية الطفل، يعني جمعية اجتماعية خيرية، وقالت لهم القصة والمعلومات. هذول يشكلون مجموعة ضغط على الجهات الحكومية. شنو سووا؟ راحوا حق مثل ما تقول الشرطة الخاصة في المجتمع، قضايا المجتمع، وبدأوا يراسلونهم وإن نبيكم تبحثون عن البنت الفلانية، وهذا بناء على الحالة النفسية اللي قاعد تعرض لها طفلة، ومن الكلام هذا. فعلا الشرطة تحت الضغط بدأت تتحرك، لأن ما في جريمة، ما في قصة، ما في قضية. فالشرطة تعرفون ما يتحركون إلا في قضية معينة أو في بلاغ. لكن مثل الحالات الاشتباه تحتاج إلى فعلا ضغط من المجتمع. قاموا يتحرون وكذا، شيكوا عليها على اسمها في المنافذ، ولا ما لها اسم أصلا، ما طلعت برا فلسطين. استغربوا، شيكوا عليها على موضوع الجواز، هل فعلا تملك جواز ولا ما تملك، ولا فعلا ما عندها جواز. استدعوا الأب، تعال حياك،
نبي بنتك فلان هذه اللي عمرها 31 سنة، وين هي؟ قال أنا ما أدري عنها. زين، في معلومات أنت أدليت فيها حق الناس والجيران لما يسألونك أن البنت سافرت للعلاج في الأردن، وكلامك غير صحيح، وإحنا حتى شيكنا مع السلطات الأردنية ما لها أي أثر هناك. قال لا أنا ما أدري عنها وما أدري إذا سافرت ولا لا. قالوا له أنت المشتبه الرئيسي عندنا في اختفاء البنت، لازم تقول لنا وين راحت البنت، اعترف. مني منك اعترف الرجال، قال يبا أنا قتلتها. شلون؟ بصدمكم شنو؟ شلون قتلها؟ دفنها وهي حية عنده في البيت، نفس يسمونه قن الدجاج أو يعني قفص الدجاج. هذا داخل القفص حفر حفرة 1.5 متر، ومسك بنته هذه وحطها في الحفرة ودفنها وهي حية، طبعا بعد ما ربطها عشان ما تتحرك. على طول توجهوا رجال الأمن والأدلة الجنائية إلى البيت ودخلوا قفص الدجاج هذا. لما حفروا ولا الجثة موجودة، البنت موجودة بكل ملابسها. حددوا أسباب الوفاة أن البنت توفت نتيجة الاختناق، يعني ما كانت ميتة أصلا قبل الدفن، يعني دفنها وهي فعلا حية. بدت عاد التحقيقات وحالوا طبعا للمحاكمة، والقصة هذه حصلت في شهر 9 2019، وإلى الآن يتم التداول في القضية. لكن أسباب اللي دفعت الأب أنه يقتل بنته ما هي واضحة، والأب مو راضي يعترف، خلاص يعتبر نفسه أنه قتله وخلاص. شنو الأسباب؟ أنتم عارفين مثل هالقضايا ممكن يكون فيها نوع من الشرف، ممكن يكون، لكن هذا مو مبرر يعني للقتل أكيد. وتم كشف هالجريمة هذه بفضل ذكاء الطفلة هذه اللي عمرها 13 سنة، وكذلك المعلمة المخلصة في عملها بصراحة، وكذلك الجمعية الأهلية اللي ضغطت على رجال الأمن لفتح التحقيق في سبب اختفاء المرأة هذه. هذه نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.